وين الله كلكم اصحاب الارض؟ من وين انتم؟ انا من رئيس مجلس المدينة زايد كواكبه من الصعيد. من الصعيد؟ نعم. תסביר להם על הצו. ما له اعلان عشان تقليم الاشجار. ايوه انا اخذت الاشجار الاول. تقليم مش قطع، تقليم الاشجار من قائد قوات الجيش في يهوذا والسامره. طيب، قطع، تقليم، قطع الاشجار الاول هنا، من هنا من المفرق هون. على غمق كم متر؟ مش على غمق، بس خط الاشجار الاول. بس اول شجرة. بس الاول، بسيط. احنا بالقلب، احنا بالقلب. على الشمال ولا على اليمين؟ لا، على الشمال. اقرب على الشارع، بس اقرب على الشارع. احنا ما بنعطيك القلب. خليه يقرا، خليه يقرا. הסברת להם למה? למה זורקים استنى استنى شوي علي، انت تعطينا اوامر. واحد يحكي ابو عرب وواحد شخص واحد يحكي عربي على الكل. خليه يحكي مع لحظة يا عم. طيب انت قلت لي انه انتم ما طيب معكم 3 ايام، معكم 3 ايام تقدموا اعتراض بهذا الطلب. اعتراض بتقدموه או למת"ק או ליועמ"ש. يعني انت كنتش موجود، اقول لك شو صار. بنقيموا اول شوط اخر تقليم مش تخليع، فاحنا قلنا لهم ممنوع انتم تقلموا، احنا بنقلمه واحنا بنقلبه ونحرثه، اعطونا مهله للتقليم. فيكم تعملوا 3 ايام. احنا بنقلمه وبنحرثه. زي روش عرياك كفار سعير، مدينة سعير. اسبوع، اعطوهم اسبوع، اسبوع يا ابو حازم. انت ليه 3 ايام بتكفيكم؟ واحد بس يحكي معي بس. فاجأت القيون يا حج والله، راحوا يجيبوها والله ما بعطوها في يوم. لا مش 3 ايام، معكم 3 ايام تقدموا اعتراض، وبعدين اذا بده وثائق مرفقات. طيب لحظة، خلي الشاب يفحص، يصدرها من كفار. خلي الضابط بس يفحص. תגיד להם שאני בודק להם, ייתנו לי תשובה.